بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شكرا مسيو بوسمات pour cette visite باش ان شاء الله نوروا بها المستمع المستغني يعني زودتر دو مستغنم. Alors docteur Adnan, médecin biologiste هنا à Mostaganem, donc titulaire d'un DEMS en biologie clinique et un DIS en biologie médicale de France. Je suis aussi titulaire de 2 diplômes d'Institut Pasteur en immunopathologie et en génie génétique, PCR et séquençage des gènes. Je suis aussi titulaire de 2 certificats de biologie moléculaire. واحد le fameux Kaplan et le deuxième c'est la base moléculaire de la pathologie. Voilà, هذه باش نبداو باش les gens يتعلموا يدوا l'information من de sources sûres. يكون دائما المصدر موثوق. نبداو هاد الدردشه si je puis dire par الوعي الفردي والجماعي. Une prise de conscience collective. الجزائر فات عليها الصحوه تاع لو 22 فيفري. il faut que الشعب يصحى pour de vrai. رانا الان dans une épidémie qui est une pandémie. هذا وباء راه عام عالمي. النصيحه رانا نقولوها ونعاودوا لو كونفينمون. الانسان يبقى في الدار علاش؟ باسكو يعني تسمعوا الناس يهضروا دو ليتاليتي فيرولونس باثوجين. هاد الكلمات شويه علميه انتم اللي تفهموا بلي هذا الوباء التفشي تاعه اي امبورطون. ماهوش فتاك كيما ليبولا انا قلتها ولا كاين سيرتان مالادي كيما الفيروس دو لاراج كي يحكم مولاه ما يرحمهاش. بيان سور سي ني با فاكسيني. دونك هنا اون بارل دو ليتاليتي. مي هذا لو كورونا فيروس هنا سي ان بروبليم دو ديسيميناسيون التفشي. دونك من فضلكم هذا التباعد لا ديستانساسيون هذه سي تري امبورطون. اللي ما عندهش مصلحه باش يخرج سي با لا بين دو سورتير. اي سا سير اسونسيالمون بور لي بيرسون اجي باسكو هذاك بنادم راه يخرج ويدخل يريسك de disséminer le virus. هو il va rien sentir, il va le disséminer ses parents ولا ses grands-parents. ثاني الناس اللي لازم ياخذوا الاحتياطات دونك الناس اللي عندهم الامراض التنفسيه لي مالادي بولمونير لي مالادي كاردياك et les gens qui ont des problèmes rénaux. الناس اللي عندهم امراض الكلى يديروا تصفيه الكلى. دونك الاولى باش نتفاهموا il est fait pour soit les personnes âgées. je veux bien qu'on les protège كي نخرجوهم للطبيب ولا لمصلحه معينه ضروريه. ولا الناس يبقاو اسونسيالمون هذوك لي ماسك اف اف بي 2 دو بروتيكسيون يبقاو pour les gens de santé qui sont au premier plan اللي راهم في الواجهه لو بيرسونيل دو سانتي ميديكال اي باراميديكال لي بومبيي لي بوليسي اللي راهم في اماكن معينه. لو ماسك هذاك راك دايره الانسان راه لابسه كان اللي يقلعه هكذا ولا يهوده هنايا ولا يديرها في جيبه ابا سي دونجورو. الا لبست لو ماسك خليتها 1 اور 2 اور 3 اور وراك باغي تقلعه كاينه طريقه. علاش نقول لكم دائما الانسان النصيحه يديها من المصدر. عندكم لي سيت دو روامات وتلقاوهم ولا انسان يسقسي الطبيب اللي يعرف بيان سور. لو ماسك هذاك راك دايره تقبضه من الودنين ديكروشيه تبعده تلويه je le ferme dans la poubelle. faut surtout pas le retoucher parce que راك تلقى هذاك الهواء اللي راه يجي دوت كوتي ولا الناس اللي الراداد اللي جاك انا دوك اللي قلت ثلاثه راهم تماك تقلبه بيديك دونك اللي ما درت والو تعاود تحط يدك على السياره. واللي عندها القفاز كذلك 1 اور 2 اور je l'utilise نحيه je le retourne. le deuxième كذلك كاينه طريقه يعرفوها لي شيروجيان dans la poubelle ونغلق لا بوبيل. وبعدين نتكلم لكم avec un peu de détail sur le virus. هذا الكورونا فيروس لو سارس كوف 2 دوك اللي هو كي ريسبونسابل هاد لا مالادي لو كوفيد 19 صح هذا الوباء. لي فيروس كاين دي فيروس ايرن ايديان. هذا سان فيروس ايرن. وفي لي فيروس كاين اللي يسون انفلوبي. هو من هذا النوع كاين دو غروند فامي فيروس انفلوبي نون انفلوبي. الور هذا لو فيروس نون انفلوبي عندهم جوست اون كابسيد دو لاتان كابسا veut dire boîte. حنا الجزائريين نهضروا اللاتان بلا ما نعرفوا القابسه. تعلموا بلي القابسه سي دو غريك. هذه اذا وكان ان دوزيام فامي ربي دار لهم او بلوس دو لا كابسيد عندهم اون انفلوب. هذاك لو فيروس بيسكو راه في الخليه كي يخرج يدي معاه l'enveloppe cytoplasmique pour le protéger en plus. علاه pour le protéger parce qu'il est fragile. donc كاين اللي يخرج من الكبده كيما لو فيروس تاع ليباتيت بي ولا لو فيروس هذا تاع الكورونا مريه ولا لو فيروس لا غريب. هذيك l'enveloppe ابا لي فراجيل elle est très sensible à la dessiccation donc السخانه كي تنشف بيان سور et à la chaleur. donc la dessiccation c'est كي ينقصها الماء c'est des phospholipides ou la dessiccation.
راه كاين الناس يقولوا لكم باللي يتمشى وصوالح وكذا. الانسان ما كانش قالها دكتور بدو قبلي با دو بانيك، ما تقلقوش رواحكم، دو لانفورماسيون دو سورس سور. انا نقولها لكم ونعاود. لو كورونا فيروس سي فري كي سديسيمين بوكو، il n'est pas très létal. الناس يقول لك واه راهم صابوه حي يبقى حي، سي فري يبقى حي في لي زايروسول بوندون 2 heures 3 heures. صابوه présent dans des endroits solides, hein, يقول لك du métal. صابوه au bout de 2-3 jours. صابوه ils ont retrouvé l'ARN. mais انا كطبيب نقول لكم باللي هذاك الARN اللي صابوه لو فيروس اسكو حي ولا ميت. دونك الا ميت il n'est pas pathogène، ما يهلكش. علاش؟ باسكو هما كيبحثوا عليه. حنا تكون ريشيرش بيولوجيكمون نحوسوا على لايران تاعه تو سامبلومون. لايران كاين ولا ما كاش؟ مي لايران كاين ولا ما كاش ça veut pas dire بلي لو فيروس راه حي. سي دو شوز ديفيرونت. تسيبه بو 3 جور ولا سمانه داير لا ايتي روتروفي بور انفورماسيون ميم دون لي سال. وحنا الحمد لله مسلمين، حنا اون سو نيتوا. دونك بار كونت باش تقول باللي هذاك اللي صابوه اللي حنا نقولوا سيتوباثوجين، خاصهم يدخلوه دون دي سيلول ويشوفوا هذاك ليفي سيتوباثوجين تاعه. اي سا نا با ايتي في، ما كاش اللي يكذب عليكم، سا نا با ايتي في. صابوه سور دي اسباس سوليد بوين. مي اسكو حي ولا لا ما كاش اللي يجاوب. دونك انا سي بور راسوري لي جون، هذه المهمه تاعي كطبيب، بور راسوري لي جون. ونعاود نكررها، بصح لي جون كي اون دي بروبليم دو سونتي كاردياك، امراض القلبيه، بولمونير، امراض تنفسيه، ولا رينال، الجهاز البولي، يبقاو في الديار الحركه الا للضروره. بور راسوري اوسي لي فام اونسانت. لي فام اونسانت عندهم حاله، وهذه حاله ربانيه، عندهم اون ايمونو ديبريسيون، الحصانات تاعهم تنقص في الحمل تاعهم. دونك ال سون بلو سونسيبل لهذا لو فيروس، دونك قادر يحكمهم. مي يا با يو دو كا كيما حنا نقولوا دوكيومونتي، ويا يو دي كا غراف. كاين النساء اللي وصلوا بيان سور جوسكا لا ريسبيراسيون اسيستي، مي دي ديسي امبورطون يا با دو كا رولاتي في لا بيبليوغرافي. معناها الانسان اللي يتكلم بالوثيقه. دونك باش نسى ثاني لي فام اونسانت يطمئنوا، elles peuvent se protéger à domicile. Il y a pas transmission في الدم لو فيتوس. لا ترانسميسيون صرا له الفيتوس كي يزيد apparemment c'est du local. احنا نقولوا ترانسميسيون فيرتيكال، بصح با بار لو سون، ما يفوتش مع الدم. نعاود نرجع دائما لهذه قضيه الاشاعات، لي ديفاماسيون. هنا صرنا في مستغانم العزيزه. تاجر زود الاطباء تاع مستغانم، تاع شلف، تاع غليزان، تاع معسكر. زودنا بلي سور بلوز، لي شارلوت، لي غون، لو جيل هيدروالكوليك. صحه الناس جاو معسكر شراو داو صالحهم. الاشاعه اللي في مستغانم باللي هذاك الاخ الكريم كي تري سيرفيابل الله يجازيه، قالوا له راك تبيع دي دون. وهذه القضيه تاع الدون غادي نعاود نرجعوا لها في الاخير. نظن المستمعين الكرام راكم اطمئنتوا شويه وفهمتوا القضيه تاع كورونا فيروس، باللي وباء من عند الله سبحانه، وامر الله هذه قالها لي البارح صديق من بليده ونحييه دكتور رؤوف. امر الله واقع لا مفر منه. الناس كاش اللي جابها ربي مرحبا به، انتم عليكم بالوقايه. الانسان باقي في داره كونفيني معناه، والتباعد الامني. ونعاود نرجع لها وسامحوني بالك غادي نجرح شي ناس. هذاك الازدحام هذاك على الاكل والله لا يليق بالمؤمن. انسان باش يروح يتزاحم باش يشري سميد، حرام عليكم. ما يبان لك الكلمه هذه من عندي، بصح هذه غير التعبير. سي اونتو دو فوار سا، باسكو ساشي كي يا دي جون ا بليده كي سون تران دو مورير، سون تران دو سو باتر. بعد ضربت الزنزله والناس تهافت على السميد. جو دوا لو دير، الله غالب. هذيك اونفان. الان جو باس لموضوع اخر. سمعتوا كلكم باللي كان بعض الاطباء غلقوا ما غلقوش، الاطباء راهم يهربوا من المسؤوليه تاعهم. يكون بعلم الجميع باللي لي ميدسان ليبيرو، لي ميدسان بريفي، الخواص هادو البراس هما اللي قابلوا تقريبا 70% من الصحه العموميه. نتوما يوميا كي تحتاجوا لابنائكم لامهاتكم، سي لو ميدسان تريتون، لو ميدسان جينيراليست ولا فوت كارديولوج. تحتاجوا لا راديو ولا لو سكانر، عندكم لو بريفي، التحاليل عندكم لو بريفي. On est en train d'aider et on a aidé, on n'a jamais rien demandé.
اون دوموند لا توتال تاعنا وجواب ربي يعلم به. اون اون تران دو دوني، اون ا دوني اي اون دون. الناس قال لك طب هربوا، طب ما هربوش، يسون بريزون. كاين البعض غلقوا لاسباب معينه، دي ريزون بارتيكولير. كاين اللي عندها الدراري صغار ولا هي مريضه ولا هو مريض، من حقها باش يغلق كوم تو سيتويان. غادي نعاود نرجع لها. بصح الناس عمتها سكي تي جينون جيو دي زابيل وقال لك لي كارديولوج غلقوا. كاين هذاك لو جون دكتور اندلسي، دكتور شوارفيه راهم يخدموا، كاين دي جينيكو راهم يخدموا، دي ميدسان جينيراليست راهم يخدموا. ودائما في الموضوع نحيي الزملاء دو ميدسان جينيراليست ليبيرو توفاو الله يرحمهم في بليده، ونترحم على جميع لي ميدسان ولا جميع موتى الجزائريين، وخصوص هاد الاطباء القطاع العام والقطاع الخاص. لو كان انا كطبيب نسيب بلي ما عنديش لي كونديسيون فافورابل، لي كونديسيون الظروف اللائقه باش نفوت على المريض، نقول له ما تجيش. واذا بغى يجي نقول له يسني، جو سوي اون دروا دو لي دوموندي باش يسني. علاش؟ باسكو راه هو يدير نفسه في خطر ويديرني معاه في خطر. دونك تقولوا لي سي ان بي امبيغو، ماهيش مفهومه. نقول لكم il faut qu'il y ait des conditions de qualité de soins. ما يكون ظروف مهيئه. تروحوا عند طبيب 10 تاع المرضى في ان كابيني ضيق، بالك واحد غادي يجيب المرض والاخرين مساكن سيدي كاردياك غادي يهلكهم. دونك سي با ريسبونسابل. ودائما تبقى لوبليغاسيون دو موان، هذه ثاني الاطباء راهم يطلبوها، لوبليغاسيون دو موان تبقى على لا توتال. لا توتال شكون هي؟ مديريه الصحه ووزاره الصحه. دونك الطبيب باش يخدم لازم له لو مينيموم au niveau masque, au niveau gants, au niveau blouse et sur blouse. نعاود غادي نرجعوا لها à la fin parce que c'est un problème national malheureusement. Où le médecin est libre le médecin est libre de prodiguer, donc il a un libre choix وعنده استقلالية تامة. le code déontologique يقول qu'il est inaliénable، استقلالية تامة. معناها المصلحة تاع المريض هي الأسبق، المصلحة تاع المريض هي الأسبق. وإذا كان هو حس باللي il va mettre son malade en danger il peut refuser. وأخيرا عبدكم الضعيف دكتور عدنان، أنا شو بارتي دو سانديكا ناسيونال دي ميدسان ليبيرو، ومستغانم شرف ليها كانت سباقة في تكوين هذا لو سانديكا. يا لي زاسيز en 2013. الغرب الجزائري بأكمله كانوا 5 تاع الأطباء، منهم 3 من مستغانم. ودوك انا صبت روحي مرغما وتطوعا في المكتب الوطني. عندنا هنا مكتب في مستغانم، دكتور قاره مصطفى حفصه هي رئيسه المكتب. والان انا اتكلم كطبيب خاص وكميليتون في لو سانديكا، مانيش اتكلم باسم لو سانديكا ولا باسم المكتب الوطني باش الامور سوا كلار. هذه حاب نثبتها كميليتون فقط وكطبيب خاص اون بارتيكولي. دونك لو سانديكا راه يجري، راه يسعى باش يوفر للاطباء الخواص لو مينيموم دو سيكوريتي، المستلزمات الوقايه. المبادره الاولى ومستغانم شير زوديتور، مستغانم كانت الاولى، نقول الاولى في لي ميدسان بريفي اللي وصلوا ان دون دو 600 ماسك اف اف بي 2 لبليده ديستيني اسونسيالمون لفرونس فانو. 600 ماسك اف اف بي 2. هاي الوثيقه وصل عند الدكتور ودرويس هو بليده الخدمه. درنا ان دوكيومون اوفيسيال افيك ان ترونسبور سيكوريزي، دارته دائما دارها لو اس ان ام، دارها لو سانديكا. هذه المبادره الاولى. كاين ناس كذلك سور بومردا سور تيبازار راهم وصلوا لو جال، راهم يوصلوا، رانا نخدموا هنا. هذه المناسبه الانسان بعض المرات اللي يدير الخير ويبينه، باسكو الهضره عليه بزاف باش الناس تحط. ثاني نطلب منكم اللي عنده مصدر بور اشتي بور لي كونفرير، اللي عنده اون سورس ماذا به يتصل بينا في سبيل الله، سي بور اشتي او كونفرير. راه كاين ثاني تحت كاين دي كارطون دو سور بلوز دو شارلوت اي دو كومبينيسون كي سون ديستيني لبليده. لي كونفرير هنا شراو، رحنا وجدنا الجو الجماعه شراو معسكر مشلف قلت لهم غوليزان تاع مستغانم ايزابيل، الحمد لله هنايا فورنيسور لوكال اللي نشكره على سا ديسبونيبيليتي وساعدنا بزاف مسكين.
واخيرا نعاود نرجع دائما او سوجي دو لا بيز دو كونسيونس، الوعي الفردي والجماعي. الناس تفادوا الازدحام، كونفينمون الانسان يبقى في داره، والتباعد الامني لا ديستونساسيون. باش نختم، هذه رساله للاخ نور الدين والاخ الخضر، هما يعرفون انفسهم. هذا بيت شعري و كي نقول سلوي كل كومبروندرا. إذا غمرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم. إذا غمرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم، فطعم الموت في أمر حقير كطعم الموت في أمر عظيم. وشكرا لكم.